السلام عليكم متتبعيني العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير، وجمعه مباركة يا ربي باش ما تمنيتو ان شاء الله، والله ينجح الوليدات كاملين يا ربي. راكم عارفين هاد الايام ديال الامتحانات، ونتمنى منكم تدعيو ليا مع الابن ديالي، حتى هو عنده الامتحان اليوم مشى يدوز، الله يسهل عليه ويسهل على جميع الوليدات يا ربي، والله يكون معاهم كاملين يا ربي، ويفرحوا وليدات والديهم ان شاء الله يا ربي، ويفرحوا الوالدين بوليداتهم يا ربي، واللي كيتمنى شي حاجة الله يكملها ليه يا ربي. وراكم عارفين le stress اللي كيدوزو منه الوالدين كذلك، سواء الاب سواء الام، ملي كيكونوا وليداتهم كيبغيو يدوزوا الامتحان حتى هما كيستريسوا معاهم. نتمنى ان شاء الله خير، ونتمنى الدعوات ديالكم المتتبعين العزاز مع جميع الوليدات يا ربي بالنجاح، والله يوفقهم والله يسر لهم يا ربي امين. ونتمنى منكم تبارطاجيو القناة و like الفيديو، تفرجوا في les vidéos، راه والله العظيم الا كنديروا مجهود كبير، والله الا مؤخرا تصابينا كاع بالاحباط، يعني كنلوحوا فيديوهات ما كيتشاهدوش، يعني بعض الثواني الاولى اللي كتشاهد من الفيديو واخا كيكونوا الناس يعني كيخليو لك التعليق وكيخليو لك les likes، لكن ما كيكملوش الفيديو حتى الاخير. وهاد المسالة هذه راه غير كضرنا، يعني ما كتفيدنا حتى حاجة. الانسان ما بغاش يتفرج في الفيديو ما كاين لاش يدخل. الانسان اللي عارف راسو ما غاديش يتفرج غير غيدخل ويدوز ويمشي بلاش ما يدخل يتفرج. ونتمنى يعني يكونوا عندنا متتبعين وفياء ويكونوا كيبغيونا على طبيعتنا، حنا راه ما كان يعني ناس طبيعيين. ام يوسف طبيعية عادية، انسانه بسيطة، انسانه باغية تعاون راسها، دايرة قناة انها تعاون راسها. واخا يعني هاد القناة الصراحة صعيبة، ما كنتش انا كنظن انها صعيبة، كنت كنقول يعني اليوتيوب ساهل، كتحط لي فيديو كيتشاف كطلع ما فيهش تماره. لكن ملي دخلت لهاد العالم عرفت يعني العادة مناش كندوزو، المونتاج خليه حتى هو خلاص، ويعني صعيب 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 بزاف باش تشهر، باش تعرف بمحتوى بسيط ومحتوى نقي. راكم عارفين المحتويات اللي كيطلعوا، لكن للاسف نتمنىهم الله خير، وكنتمنى اي واحد كيتابعني بصدق وكيشوف لي فيديوهاتي. شكرا بزاف.